في هاد لا فيديو نشوفو كيفاش نديرو لامبورطاسيون تاع لي دوني من دي فيشي اكسل. دونك الواحد اللي يكونوا عنده بزاف لي زارتيكل او ديبار ويكونوا عنده ديجا بريباري في ان فيشي اكسل، ولا يحب يديرهم في ان فيشي اكسل خير ملي يروح يديرهم في لوجيسيال باسكو سا برون بوكو دو طون. كاين لو لوجيسيال ياخد دون كونسيديراسيون هاد لوبسيون هادي. كاين يجو مع لوجيسيال دي موديل اكسل واجدين، يشوفي برك الواحد يعمر ويسقمهم. باغ اكزومبل عندنا لامبورطاسيون تاع لي زارتيكل تاع لي كليون و تاع لي فورنيسور، وعندنا تاني تاع لي فامي دارتيكل، لي فامي د كليون و لي فامي د فورنيسور. لو فيشي تاع لي زارتيكل هاو كيفاش يجي، هاو ديجا لو موديل بري واجد افيك دي زيكزامبل. الواحد واش يدير يعمر لي زانفورماسيون تاعو هو، لو كود تاع لارتيكل اون روج سي اوبليغاتوار لازم يتعمرو، اون روج لازم يتعمرو، سي دي زانفورماسيون اوبليغاتوار. لي زوتر شون اللي ما تسحقوهمش سوبريميوهم، باغ اكزومبل هاد لي شون هادو ما نسحقوهمش نسوبريميوهم، لي شون هادو ما نسحقوهمش نسوبريميوهم اكسيتيرا. ستوك انيسيال سي شحال عندكم ستوك او ديبار، قال باغ اكزومبل عندنا 150 يونيتي في لونتروبو، الكود تاع لونتروبو تشوفوه في اللوجيسيال، و لا دات تاع لو ستوك انيسيال، لا دات تاع اليوم باغ اكزومبل. فوالا هنا قال اكسيتيرا اكسيتيرا. تعمرو كامل لي زانفورماسيون نيسيسار اون فونكسيون دي بوزوان. دونك ديرو تاع لي زارتيكل لودر اي تري امبورطون. دوك عندكم متقدروش ديرو لي زارتيكل قبل لي فامي دارتيكل، لازم يكونوا لي فامي من قبل. هنا باش ديرو لي فامي كاين دوز اوبسيون، سوا تروحو للوجيسيال و تكريوهم كامل، سوا تكريوهم في الفيشي اكسل كيف سي الميم برانسيب كيما لي زارتيكل، تمبورتيهم في اللوجيسيال و من بعد تمبورتيو لي زارتيكل. لي كليون سي اكزاكتومون لا ميم شوز، سوا تمبورتيو لي فامي د كليون تكريوهم في فيشي اكسل و تمبورتيوهم، ولا تروحو تخدموهم في اللوجيسيال ومن بعد تمبورتيو لي كليون. دوكا كاين ان بتي ديتاي، باش اللوجيسيال اللي يعقل لو فيشي ما تسوفغارديوهش سو فورما اكسل، ديرو فيشي انجستري سو باركورير، وهنا واش ديرو كلاس اكسل ترجعوها تكست يونيكود، هاليك تكست يونيكود، ديرو لونجستري. اكسل يقولكم اسكو راكو داكور قولوا له وي، فوالا. ومن بعد تغلقوا الفيشي لازم تغلقوه سينون الاكسل ما يخليكمش تحلوه في اللوجيسيال. دونك هنا عندنا لي فامي دارتيكل، نروحو للوجيسيال نروحو للتريتمون امبورطاسيون دي دوني، امبورتي لي فامي دارتيكل، نروحو للبيرو الدوسي اللي رانا دايرين فيهم امبورت دي فامي دارتيكل لونسي. هنا يقولي كاين اون ايرور، لي كود دو تي في ا مانيش دايرهم كيما لازم. سي سامبل، بعدين نتوما تريغلو لي دوني تاعكم اون فونكسيون واش راكو دايرين و تمبورتيو لي فيشي، هذا ما كان، سي اوسي سامبل كو سا.